السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا l'estimation ديال الفاريونس. شفنا انصامبل l'estimation ديال المويان وديال البروبورسيون. شفنا estimation ponctuelle, estimation par intervalle de confiance. كنت قلت لكم على كلمه ponctuelle كنعطيو قيمه وحده تقريبيه للبارامتر غوشيرشي. مثلا في لا مويان قلنا لا مويان ان او مو ديال البوبولاسيون نقدروا نستيموها باش بالمويان دو ليشانتيون اللي هي اكس بار. البروبورسيون نقدروا نستيموها بالفريكونس ديال ليشانتيون. متفقين؟ اليوم غادي نشوفوا ليستيماسيون ديال لا فاريونس. شوف معايا مزيان. نبدا بليستيماسيون بونكتويل. الا بغيت نستيمي البارامتر ديالي يعني لا فاريونس دو لا بوبولاسيون معايا غادي نستيميها بواحد الانديكاتور سميتو فاريونس كوريجي. سي بون. علاش كوريجي؟ اون فا فوار ابخي ديتاي حيت غتكون ان استيماتور بييزي. غنشرح لكم كلمه بييزي اكسيتيرا. واخا نبداو بالاستيماسيون ديال الفاريونس. بوغ استيمي لا فاريونس دو لا بوبولاسيون ياك كنحسبوا لا فاريونس كوريجي اللي كتساوي ان يعني عطيت ليشانتيون ديالي على ان موان. كناخذوا هذا لو رابور باش ناخذوا مع الاعتبار كلمه لا فلوكتوياسيون دو ليشانتيون. مره كنخدم على 10 مره كنخدم على 30 اكسيتيرا. قد ما كان ليشانتيون كبير قد ما هذا الرابور غادي يقرب لواحد. شنو غتولي عندك؟ يعني لا فاريونس كوريجي راه هي لا فاريونس دو ليشانتيون. نعاود في لا فاريونس كوريجي كنشدو ان على ان موان 20 في الفاريونس دو ليشانتيون. فاريونس شفنا ستاتيستيك avec باش نعاود لكم رابيل avec la variance de l'échantillon شنو كتساوي 1 sur n يعني نقسمو par rapport à n عطايا l'échantillon fois somme ديال x et au carré moins x bar au carré. راه كاين plusieurs méthodes pour calculer la variance. شوفوا الفيديوهات قبل ديال ستاتيستيك. ما علينا. لا بغيت الفاريونس كوريجي راه هي n على n moins 1 fois la variance de l'échantillon. سما نبدا شنو نقول باش تفهموا اكثر. قد ما كان n كبير قد ما هاد لو رابور كامل غادي يساوي واحد. هذا غادي يساوي واحد. شنو غيولي عندك؟ لا فاريونس كوريجي راه هي لا فاريونس دو ليشانتيون. متفقين؟ واخا هاد لا فاريونس كوريجي نقدر نحسبوها بطريقه اخرى. مثلا لا فاريونس دو كوريجي شنو كتساوي؟ somme ديال اكس اي او كاري موان ان اكس بار او كاري. اكس بار بوحدها او كاري على ان موان زا. سي بون. هذه كلمه استيماسيون بونكتويل. une estimation أخرى par intervalle de confiance. بقيتو عاقلين في estimation par intervalle de confiance قلت لكم كنحاولوا اونكادريو لو بارامتر غوشيرشي. معايا واخا في المثال ديالنا بغينا حنا اونكادريو y او كاري كتسمى distribution d'échantillonnage de variance. كنونكادريها في هذا الانترفال هذا n moins 1 fois la variance corrigée اللي حسب ديجا بونكتويل على بي الفا كتسمى عاوتاني كي 2 سوبيريور. لكم كيفاش كيديروا لا طابل ديال كي 2. هنايا في الانترفال الاخر n moins 1 fois la variance corrigée ديالنا على كي 2 انفيريور او ا الفا. غادي نوريكم هذوك لي بارامتر كيفاش كنجبدوهم. ملي كنبغي نجبد ا الفا كندير 1 موان لو ريسك ديالي 5% او 10% او 1% divisé par 2. سي بون. بي الفا كندير الفا سور 2. حنا غنشوفوا لابليكاسيون باش تفهموا اكثر. سو كو فو دوفي روتنير في هاد l'estimation ديال الفاريونس. estimation ponctuelle je dois corriger la variance ديالي. علاش؟ حيت il est biaisé. باش تفهموا كلمه بيزي اكثر نعطيكم ان اكزومبل. انا مثلا كنقلب على واحد البارامتر نسميوه ثيتا ياك. بارامتر سوا لا مويان سوا لا بروبورسيون سوا لا فاريونس. حنا بور جينيراليزي غنقولوا ثيتا. كنحاول نستيميه بواحد البارامتر كنسميوه ثيتا شابو. شابو كلمه شابو يعني استيمي. ملي كنقول ان استيماتور سون بي يعني هاد ثيتا شابو خصو يكون كيساوي تقريبا او مويان ثيتا ديالنا الحقيقي. متفقين؟ سي بون. هذيك كلمه سون بي يعني هذا احسن استيماتور داخل لي شونتيون. معايا كلمه كونفيرجون قد ما كنكبر ان يعني قد ما ان غادا بلس لانفيني قد ما داك ثيتا شابو ديالي كيقرب لثيتا يعني لا فاريونس ديالهم كتكون كي دايره نول. سي بون. هذه كلمه كونفيرجون. سون بي يعني ما كاينش مشاكل داخل لي شونتيون خدام ليه سي لو ميور استيماتور. كونفيرجون قد ما كنكبر ان يعني قد ما كنقرب لا بوبولاسيون ديالي قد ما لا فاريونس كتساوي زيرو. سي بون. شوفوا دابا اون ابليكاسيون نيميريك باش تفهموا اكثر هذا الكونسيبت ديال الفاريونس. نشوفوا دابا اون ابليكاسيون نيميريك على
l'estimation ponctuelle de la variance باش نفهموها أكثر. هنا عندي un exemple, un échantillon de 30 enfants répartis selon la taille en centimètres. مثلا الدري الأولاني عنده 70 سنتيمتر، الثاني 85 سنتيمتر، 93 سنتيمتر etc etc. En tout عندي 30 enfants. السؤال قالوا لي donner une estimation ponctuelle de la variance de la population. Donc, dès qu'on estimation ponctuelle de la variance de la population, il y a la variance corrigée. Les كتساوي n, la taille de l'échantillon في المثال ديالنا 30 على n-1 يعني 29 fois la variance de l'échantillon. باش نحسب la variance de l'échantillon قلت لكم في الفورمule قبيله هي 1 sur n اللي في المثال ديالنا 31 نقسم على 30 31 fois somme de x et au carré. كيفاش somme de x et au carré؟ يعني هذه au carré يعني 70 au carré plus 85 au carré plus 93 au carré plus 99 au carré etc. total عطاني 395,347 moins x bar au carré. x bar الدراري هي la moyenne. نجمع هادشي كامل ونقسمو بارابور 30 غادي يعطيني 111,3 x bar. ما تساويش la moyenne. درت شي رابيل ديال الفورمول نورمالمون تكونوا عارفينها. يعني غنجمع هادشي كامل 70 85 plus 93 etc. نقسمو على 30 غيعطيني 111,3. انا شنو باغي x bar au carré. Donc 111,3 au carré. خرجت ليا la variance de l'échantillon il y a 790,50. Via la formule ديالي n30 على n-1 29 fois la variance هي ديالي. Donc خرجت ليا la variance corrigée ديالنا 817,80. إلا بغيت لي كارتي كوريجي راه هو الغاسين ديال الفاريونس corrigée donc 28,60. C'est bon. شوفوا d'abord l'estimation par intervalle de confiance. On va travailler toujours sur le même exemple. On reprend l'exercice d'Anna. Maintenant, on va chercher à encadrer la variance. Dès que la variance d'Anna, on a un intervalle de confiance. C'est bon. Neuf l'exercice, sauf qu'ici, il y a donner une estimation par intervalle de confiance de la variance pour un intervalle de confiance de 95%. Donc, l'intervalle de confiance ديالي هو 95%. عندي السوي دو ريسك شفنا في الفيديوهات الأولانية شحال بقى 5%. واش كنحسب لكم في الفيديوهات الأولانية. Donc, alpha بقات عندي هي 5%. ندير لكم rappel comment encadrer la variance de la population. قلنا كنديرو n-1 في المثال ديالنا هي 30-1 عندي 30 fois la variance corrigée حسبناها ديجا في البداية درنا الاستيماسيون بونكتويال ديالها راه هي 817,80. سي بون متفقين. divisé par b alpha. b alpha قلنا هي كي دو سيبيريور. نوريكم كيفاش كنجبدوها. b alpha كنشد لو ريسك ديالي اللي هو الفا في المثال ديالنا عندنا 5%. 5% 0,05 divisé par 2 راه هي 0,025. نوريكم كيفاش كنجبدوهم لاطا. donc 0,05 divisé par 2 هي 0,025. معايا كنلقى هنايا مع كا كنسميوه لو دوغري دو ليبرتي. دوغري دو ليبرتي يعني لو نومبر دو شوا بوسيبل. باغي تفهموها اكثر شوفوا الفيديوهات ديال ليكونومتري. واخا قلنا هنا غنعطيكم واحد المعلومه جديده. مني ما كتكون عندي حتى معلومه على ام الا بقيتو عاقل هي لا موين دو لا بوبولاسيون. في التمرين ديالنا ما عطيوني حتى معلومه على لا موين دو لا بوبولاسيون. خدام بلا موين دو ليشانتيون. ملي كنكون خدام بلا موين دو لا بوبولاسيون degré de liberté كيكون n يعني كناخذ n ديالي كامله. سي بون متفقين. ولكن ملي كتكون m انكوني بحال التمرين ديالنا يعني حتى معلومه على لا موين دو لا بوبولاسيون هنا كنخدموا دوغري دو ليبرتي n-1 صافي سي بون تخاطر راسك. دونك غنجي هنايا غنخدم n-1 حيت يعني حتى معلومه على n لا موين دو لا بوبولاسيون خدمت غير بلا موين دو ليشانتيون حسبنا قبيله x بار. دونك غندير n-1 يعني 30 moins 1 هي 29. غنلاقي 29 ديالي مع الفا سور 2. الفا سور 2 هي 0,05 سور 2 هي 0,025. لقيتهم دونك شحال عندي بي الفا هي 45,72 راني حطيتها لي. سي بون نمشي لأ الفا. الفا ديالي يعني كي دو انفيريور شوف كي كنجبدها كندير 1 موان الفا سور 2 في المثال ديالنا 1 موان 0,05 سور 2 راه هي 975. نفس اللوجيك كندير n-1 حيت ما عندي حتى معلومه على n. n-1 يعني 29 كنلاقيها مع 0,975 هي 16,05. خرج لي الانترفال ديالي. كيفاش نقدر نكومونتي نقول لهم اون 95% de chance. 95% de chance.
on a 95% de chances de trouver la variance de la population encadrée entre les deux valeurs 518,73, 1477,65. C'est bon. Lui, moi, je fais une estimation ponctuelle, estimation par intervalle de confiance de la variance. J'espère qu'on fait un tour. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de nous suivre sur notre chaîne YouTube, sur notre page Facebook Café et Cours. Retrouvez nos cours aussi sur fsjusfacile.com.